Okay, example 2, sheet 3. At t equal to second, find the instantaneous power in each of the elements in the circuits of the shown figure. طيب أنا الفيجر بتاعي فيه 20 مايكرو فاراد و 0.3 هنري and 200 أوم، ومديني السورس بتاعي كوزين 30 كوزين 500 تي. طبعا ال 500 هي الأوميجا. عايزة أسيب الكوزين طالما هو سورس واحد، أسيب الكوزين مش مشكلة وأحل المسألة كلها. وكده كده احنا متعلمين ان احنا بنرجع ل شكل ايا كان الكارنت اللي هطلعه او الفولتج دروب في اي حتة برجعه لشكل السورسز اللي عندي. فانا دلوقتي عندي سورس واحد بالكوزين، فكده كده انا هرجع للكوزين، فخلاص مش مشكلة ان انا احولها ساين. طيب طبعا هجيب الزد ال referring to الأوميجا جي أوميجا ال. طبعا احنا بنعمل ايه دلوقتي؟ بنعمل ال frequency domain equivalent circuit اللي احنا عملناها قبل كده في sheet 2. وال ZC نيجاتيف جي على أوميجا سي، طبعا الأوميجا 500 والال 0.3 والسي ب 20 مايكرو، ف 2 multiply 10 power negative 6. خلاص، فهيطلع ال L وال C. طيب أنا عايزة دلوقتي ال I ايه اللي ماشية هنا، خلاص، وال I اللي ماشية هنا. عايزة I1 وعايزة I2. ليه؟ هو طالب ال instantaneous power on each of the elements، على كل ال elements. يبقى أنا عايزة أجيب الباور في كل حتة. معنى إن أنا عايزة أجيب الباور في كل حتة، يبقى يا إما أجيب ال I اللي ماشية في كل ال branches، يا إما أجيب الفولت اللي عند كل ال nodes. طيب أنا هنا عندي الفولت ده parallel لل 0.3 هنري، يعني لو قسمت ال V على ال ZL هوصل ل I1 اللي ماشية هنا. فهقول ال V بتاعتي طبعا هي 30، يعني 30 دي زي ما اتعلمنا هي الماكسيمم، فأنا بحولها الماجنتيود وأنجل، والماجنتيود بيكون ال VRMS value والأنجل بزيرو divided by ال J150 اللي هو الكويل. خلاص كده أنا هجيب I1. طيب نفس الطريقة هجيب بيها I2، بس المرة دي البرانش كله على بعض عبارة عن 200 minus 100J divided by ال 30 وأنجل 0 الفولت. طيب يبقى هنا طلعنا الماجنتيود والأنجل ل I1 ورجعتها للكوزين بتاعتي، تمام. وبعدين جبت I2 ورجعتها للكوزين. طيب I1 اللي ماشية في البرانش اللي بره هنا بتكون جمع سوري ال I total عبارة عن جمع I1 plus I2 وهحولها I of t. طيب instantaneous يعني هو عايز function of t. هاجي أجيب الباور بقى في كل حتة. طيب الباور للسورس مش عبارة عن ال V للسورس في ال I V of t في I of t. هتلاقوا إن أنا واخدة القانون، أول قانون خالص V maximum I maximum كوزين أوميجا تي في كوزين أوميجا تي ماينس ثيتا. وزي ما قلت في الفيديو اللي فات، هنا أنا معنديش أنجل للV بس ممكن يبقى فيه. هنا برضو في المسألة مفيش أنجل للV، فهتبقى الV الماجنتيود بتاعها اللي هي 30 والكوزين أوميجا تي والتي علشان 2 سكند، وال I الماجنتيود اللي هو 0.1844 في الكوزين أوميجا تي ماينس ثيتا. خلاص اللي هي الثيتا لل I اللي هي دي، تمام. طيب من هنا أنا هجيب
باور. طيب نركز في نقطة، لما تقول كوزين 500 في تي ما ينفعش دي تحطها جوه الكوزين لأن دي كده راديان، لازم تحولها لأنجل. فبنحولها لأنجل ازاي؟ بنضرب في 180 على باي. خلي بالك لو حطيت دي كده على الكالكوليتر الفاليو هتطلع غلط، الانسر هيطلع غلط. لازم تاخد بالك من النقطة دي كويس، طالما انت جوه الكوزين يبقى لازم تحول اللي جوه الكوزين لإيه؟ لأنجل. نفس الكلام هنا، ده جزء راديان وده جزء انجل، انت بتعملهم آه هنا 500 minus ال 49.9، أول جزء ده radian وده angle، بتماينس radian من angle طبعا ما ينفعش، فلازم تحول أول جزء الأول لانجل وبعد كده تنقصه من الانجل اللي هي 49.9. فكده جبنا أول باور للسورس. طب أنا محتاجة الباور اللي ماشي في الكويل، معايا الاي ومعايا الفي اللي على الكويل، أو أقول اي سكوير في ال ZL من الرولز اللي فوق ده. وانا بجيب كيو، بس بما ان انا بجيب instantaneous power real power فانا هستخدم الرول اللي لسه مستخدماه من شوية فوق برضو V في I، ومعايا ال V total و ال I اللي عند ال IL. بنفس الطريقة اللي فوق جبنا الباور اللي عند الكويل، وكمان هجيب الباور اللي عند الكاباستور لوحده والريزيستنس لوحدها. طيب أنا معايا الأي اللي ماشية هنا، ففي الأول هجيب الفولت اللي عند الكاباستور، فهيبقى نيجاتيف جي 100 في الأي، فكده جبت الأول الفولت، وبعدين هنا هتلاقوني على طول حولته هنا لشكل الكوزين، وماجنتيود في ماجنتيود وكوزين في كوزين للفي وللآي. بنفس الطريقة جبنا الباور للكاباستور، وآخر حاجة الريزيستنس، جبنا فولت resistance اللي هو 200 في الاي 2 اللي ماشية في resistance، وجبنا الباور برضو في اي. طيب فاحنا جبنا الباور للR والباور للC والباور للL والباور للسورس، ما فضلش اي حاجة كده. جبنا زي ما هو طالب كان في الإكزامبل on each element in the circuit. طيب example 6, find for the circuit of the figure, find the real power dissipated by each element. real power يعني ال P اللي احنا متعودين عليها، dissipated يعني absorbed by each element. طيب total apparent power supplied by the circuit power factor of the circuit. طيب real power dissipated يعني resistance، يعني محتاجة أجيب الباور هنا والباور عند 50 أم والباور عند 10 أم. طيب المسألة دي أصلا نحلها ازاي؟ هلاحظ إن هو حاططلي V1 هنا أو V2 هنا، فكده أنا فهمت إن أنا عاملها نودل أناليسيس. هحط الجراوند تحت وهعمل نودل أناليسيس عادي، V1 minus الانجل over 20 V1 minus 0 over G30 و V1 minus V2 over 50 ادي نود 1. simplify جبت أول equation، وتاني equation تبقى V2 minus V1 over 50 V2 minus 0 over 10 V2 minus 0 over negative 40. simplify تاني equation، two equations هحطهم في matrix وهجيب الدلتا، وبعدين هجيب دلتا 1. طبعا بنشيل أول column وبنحط الأنسر، كده جبت دلتا 1، وبشيل في دلتا 2 تاني column وبحط الأنسر، كده جبت دلتا 2. V1 عبارة عن دلتا 1 over دلتا، و V2 دلتا 2 over دلتا، فكده أنا جبت V1 و V2. وبعدين هبدأ في الريكواير بتاعه. أول حاجة قال لي التوتال dissipated power عند كل resistor، فقلت P20 اللي هي عند 20 أم عبارة عن V سكوير على R، وال V سكوير هي ال VRMS. طيب هل بالنسبة لي ال 120 وانجل 30 source اللي عندي ده VRMS ولا V maximum؟ ممكن تلاقوا الأنسر اللي أنا كنت مديهولكوا للشيت بستخدمها إنها V maximum.
بس الطبيعي ان احنا في الامتحانات هيقولك assume ان هي ال VRMS، واحنا ممكن نبقى نسأل الدكتور في الامتحان دي نعتبرها V maximum ولا VRMS. بس الدارج ان احنا يا الدكتور هيكتب لك يا بتعمل لها assumption ان هي ال VRMS. طيب هنشتغل عليها VRMS سكوير على R. طيب الفولت اللي على 20 اوم هو ايه الفولت اللي على 20 اوم؟ اللي هو V1 minus 120. طيب أنا معايا V1 ومعايا ال 120، فهعمل minus الفولت ده من ال 120. طيب يبقى 120 minus الفولت all square absolute. طيب نركز، مش عشان أنا حاطة absolute هنا يبقى أنا هاخد ال 120 لوحدها وأعمل لها minus من 80.6 لوحدها وأعمل square. لأ، الابسولوت لو انت هتعمل difference يبقى تخلص الأول الديفرنس وبعد كده تعمل الابسولوت، لأن انت الابسولوت للفولت اللي على 20 مش الفولت اللي across the 2 points اللي حوالين 20. فالأول انت تجيب الفولت اللي حوالين 20 عادي complex، وبعدين جيب الابسولوت بتاعه واعمل له سكوير. فدي نقطة مهمة، اللي هيعمل absolute لكل v لوحدها الانسر هيطلع غلط. خلاص. طيب نفس الطريقة طبعا v سكوير على r v سكوير على r لل 50 وال 10، فال 50 هنا v1 minus v2 وال 10 v2 minus 0 اللي هي v2، وهنجيب الباور عند التلاتة ريزستور. أظن دي مش مفيهاش مشكلة. الفرق الوحيد إن بس زاد عندي إنه ال v بقت بماجنتيود وأنجل نفس الرولز بتاعت زمان. طيب تاني طلب عندي بيقولي ال total apparent power supplied by the circuit. supplied يعني جاية من السورس، فالسورس أنا محتاجة ال I وأضربها في ال V علشان أجيب ال total apparent power. طب أنا معيش ال I، محتاجة أجيب ال I. طالما ال I ماشية من تحت لفوق يعني السورس اللي هو 120 minus ال V1 على 20 عشان أجيب ال I. هنعمل ده، هنقول 120 minus ال V1 على ال 20، جبت ال I وضربت ال VRMS في IRMS conjugate، ده قانون ال S. فالconjugate يعني النيجاتيف اللي هنا هتروح، هتبقى مفيش نيجاتيف، وهجيب ال S بتاعتي. طيب جبتها هنا كارتيزيان وحولتها لبولر. كاتبالك ايه؟ كاتبالك try to find B and Q then get S. so ال S will be the same answer. انا عايزه اقول لك ايه، عايزه اقول لك ان انت هنا احنا جبنا الاس ازاي؟ قلنا ال V في I conjugate. انت ممكن تجيب ال P لوحدها بقوانينها، يعني انت معاك القانون اللي بيقول لك ال P equal V في I في كوزين سيتا اللي هو الرول ده. انت ممكن تجيب، انت معاك ال V اللي هي للسورس وال I ال out بتاع السورس وفرق الانجل اللي بينهم، هتجيب ال P لوحدها وبعدين تروح تجيب من الرول اللي هنا ده ال Q لوحدها وتقول ال S equal P plus JQ وتجيب الماجنتيود والانجل، هيبقى معاك الكارتيزيان بول. الاتنين هيطلع لك نفس الانسر. انا ليه بقول لك كده؟ بقول لك بس عشان تبقى مجرب كل الرولز وعارف ان انت ممكن تستخدم كذا رول وتطلع بيه نفس الانسر. طيب احنا هنا خلصنا، جبنا ال total apparent power. اخر حاجة كان طالبها الباور فاكتور. طالما انا معايا الاس ومعايا الثيتا للاس، الثيتا للاس هي الثيتا اللي في الباور فاكتور. خلاص، او يعني ثيتا الاس هي ثيتا في ماينس ثيتا ار. وكمان لما تقدر تجيب التوتال زد للدايرة، يعني لو جبت الزد equivalent للدايرة دي، الثيتا بتاعت الزد لما تيجي تجيب الزد وكده كده تحولها ماجنتيود وانجل، الثيتا بتاعت الانجل بتاعت الزد هي الانجل بتاعت الاس، هي الانجل للباور فاكتور.
هياها سيتا في ماينس سيتا اي. تاني لو جبت التوتال التوتال Z equivalent هنا، Z equivalent هتجيب رقم مثلا طلع معاك 2 بلس 3 اي، هتحوله ل بولر. بولر بيبقى ماجنتيود وانجل، الانجل بتاعت الزد هي انجل الزد الاس، لان الزد ايكوال ايه؟ ايكوال في على اي، يعني معناها ان انت بتماينس الانجل بتاعت الفي من الانجل بتاعت الاي، ونفس الكلام الاس. خلاص، فانجل الزد وانجل الاس وانجل الباور فاكتور واحدة، يبقى انا معايا انجل الاس هقول كوزين الانجل اللي هي 36.68، هجيب على طول ايه الباور فاكتور بتاعي. طيب فانا جبت الباور فاكتور كمان، هو دي طريقة اهي. ايه كمان؟ انا معايا البي ومعايا ماجنتيود الاس، ممكن اقسمهم على بعض. معايا البي من فوق هنا اهي، ومعايا ماجنتيود الاس، هقسمهم على بعض هجيب الباور فاكتور. طيب lagging ولا leading؟ زي ما اتفقت معاك قلت لك لو الانجل بتاعت الاس بوزيتيف يبقى lagging، او انجل الاي بالنيجاتيف. خلاص كده الاكزامبل ده خلاص. اخر اكزامبل عندنا، وده اقرب اكزامبل للافكار المهمة في الكومبلكس باور. Given the circuit in figure, find I node and the overall complex power supplied. طيب ايه الاي نود؟ هو عايز الاي نود، الاي اللي ماشية هنا. انا عندي two branches، فهبتدي واحدة واحدة، هسمي دي S1 ودي S2 ودي S3، ممكن تسميها load 1 load 2 load 3 براحتك. وهفك واحدة واحدة. قال لي هنا S1 2 كيلو فا 0.707 power factor leading. واحدة واحدة. 0.707 قلت كوزين انفرس الباور فاكتور عشان اجيب الانجل الثيتا بتاعتي من الرول اللي فوق هنا ده. انا معايا الباور فاكتور فبجيب الثيتا، قلت كوزين انفرس الباور فاكتور، جبت الثيتا. خلاص. طيب الاس عبارة عن في نود في اي 1 conjugate. انا معايا الفي نود اهو اللي هي دي موجودة، ومعيش الاي. خلاص، فهقول ال V نود equal I conjugate. طيب معايا ايه كمان؟ معايا ايه الثيتا. طيب نبص كده على الرول اللي فوق، رول الاس. الاس equal ايه؟ الاس equal V في I conjugate و equal magnitude الاس في angle الاس، صح؟ طيب و equal P plus JQ. طيب انا معايا ايه؟ انا معايا الماجنتيود اللي هو 2 كيلو، ومعايا الانجل لسه جايباها، يبقى 2 كيلو اللي هي 2000 انجل نيجاتيف 45. ليه حطيت نيجاتيف؟ لانه قال لي leading. خلاص، ومعايا الفي، فضل لي الاي كونجكت. جبت الاي كونجكت، عشان اشيل الكونجكت غيرت الساين الاي خليتها بالبوزيتيف، فبقى معايا الاي equal 20 انجل 45، ودي اول اي في اول برانش. فضل لي اجيب اي 2 عشان اجمعهم على بعض واجيب اي نود اللي هو محتاجها. طيب هنا في S2 قال لي 1.2 كيلو وات و 0.8 كيلو فار capacitive. طيب capacitive دي ده ساين كده عشان يقول لي ايه دي capacitive circuit ولا inductive circuit. capacitive يعني الكاباستور اكبر من الكويل، يعني المفروض انه في النص او الانجل هتبقى بنيجاتيف.
خلاص، فالبلس دي هتبقى نيجاتيف. خلاص، وهو قال لي 1.2 كيلو يبقى 1200 و 0.8 كيلو يبقى 800. ف يبقى S2 equal 120 minus J800. هقدر أعمل أي حاجة هنا تاني دلوقتي؟ لأ. فهروح أبص على S3 قايل لي 4000 واط و 0.9 power factor lagging. lagging الباور فاكتور equal cosine theta P على S magnitude ال S. أنا مديني ال P ومديني الباور فاكتور، جبت magnitude ال S والثيتا، قلت كوزين inverse الثيتا، جبت الثيتا. فكده أنا معايا الماجنتيود والأنجل. ومن الرول اللي كان فوق هنقول ال Q equal magnitude ال S في ساين ثيتا، جبت كمان ال Q، بقى معايا ال P ومعايا ال Q. أو كان ممكن أحط الماجنتيود والأنجل وأحولها لكارتيزيان، هوصل برضو لنفس الأنسر ده. magnitude وأنجل أنا معايا ال 4000 over 0.9، الأنجل بتاعتها 25.84. شفت 2 3 equal، أو لا أنا كده بحول من كارتيزيان لبولر، يعني هتحطها على الكالكوليتر وهتحولها لكارتيزيان هيطلع لك نفس الأنسر ده. طيب يبقى أنا كده جبت S3. طيب أنا دلوقتي هجمع S2 و S3 مع بعض، هجمع الباور الريل باور مع الريل باور والرياكتيف باور مع الرياكتيف باور واجيب اس واحدة واعتبر البرانش كله لود واحد لانه اوريدي سيريز. فجمعتهم مع بعض وقلت الفولت اللي عليهم هو الفولت اللي بره هنا، والاي اللي ماشية فيهم اللي هي I2 conjugate. فمن هنا أنا معايا ال V نوت ومعايا ال S2 plus S3، هقدر أجيب ال I conjugate، ومنها جبت ال I2، ومنهم جبت ال I نود اللي هي I1 plus I2 وجبت I نود. طالب ايه؟ طالب ال overall complex power اللي هي ال S نود، وانا معايا I نود ومعايا V نود، هجيب ال S نود. فوصلت آخر حاجة إن ال S نود equal 7088 وانجل 21.1. ودي آخر المسألة. طبعا عندكم رولز كتير ممكن تجربوا تستخدموا، زي أنا قلتلكوا كذا فكرة، ممكن برضو تزودوا أفكار. لو هتبدأوا تحلوا باقي المسائل اللي في الشيت هتلاقوا مشكلة في الأنسر بتاعت الشيت، إنه هو بيعتبر دايما زي كده 190 بيعتبرها maximum، فبيبدأ يقسم على روت 2 عشان يحولها ل RMS. و هتلاقوا ممكن كمان مشكلة في final answers بالنسبة للdivided ده، ممكن في الآخر تلاقوا في فرق، حتى لو قسمتوا زيه عشان تتأكدوا هتلاقوا لو قسمتوا في الآخر هتلاقوا فرق points بسيطة. فاللي عنده مشكلة في الانسر يرجع لي، ما يتخضش من الانسرز. وانا برضو لقيت في الانسرز يعني مثلا في مسألة حلتها لقيت فيها غلطة بسيطة كده، فمش شرط ان انت الفاينل انسر بتاعك ما طلعش زي الانسر اللي انا مديهولك يبقى انت غلط. اللي محتار في مسألة يبعت لي الانسر بتاعها، واللي عنده اي اسئلة يكتب كومنت تحت الفيديو. شكرا.